السلام عليكم اصدقائنا محبي البورد جيمز، معكم سيدنا ابو سن بلاي ستايل. اليوم رح نحكي عن اللعبه الجميله والشهيره والقديمه، لعبه ريكوشيت روبوتس. اللعبه بتلعب باي عدد من اللاعبين، بتستمر حوالي 30 دقيقه. في لعبه ريكوشيت روبوتس رح يحاول اللاعبين برمجه مجموعه من الروبوتات ليوصلوها لهدفها النهائي. في كل جوله رح يكون في روبوت لازم نوصله لمكان معين، ورح يحاول كل لاعب يلاقي اقل عدد من الخطوات باسرع وقت اللي ممكن عشان يوصل هذا الروبوت لمكانه النهائي. اللاعب اللي حيكون الاسرع والاقل عدد في الخطوات حيفوز في هذيك الجوله بتوكن، وفي نهايه اللعبه اللاعب اللي حصل على اكبر عدد من التوكنات بيكون هو اللاعب الفايز. في بدايه اللعبه راح نختار 4 لوحات من لوحات اللعبه ونحطهم جنب بعض كالاتي. في شغله مهمه في اللعبه، ممكن تشكل بورد اللعبه باي طريقه بدك اياها، ولكن لازم تتاكد انه كل بورد من البوردات الاربعه بيحمل لون مختلف، فدائما لازم يكون الالوان الاربعه مبينين على سطح البوردات: الاصفر والاخضر والاحمر والازرق. غير هيك اي كومبينيشن او اي طريقه ممكن تشكل فيها لوح اللعب راح يكون ما في مشكله فيه وممكن يلتعب. في الالعاب الاولى ينصح انه ما نلعب في وجوه البوردات اللي عليها الخطوط المايله الملونه هاي، راح نحكي عنها لاحقا. بعد ما نشكل بورد اللعبة راح نمسك ساعة الرملية ونحطها في مكان ممكن يوصلوا جميع اللاعبين الموجودين. بالإضافة راح نجيب توكنز اللعبة وراح نحطهم كلهم بشكل مقلوب على وجههم الثاني، وراح نجيب الأربع روبوتات بالألوان المختلفة ونوزعهم على بورد اللعبة بأي طريقة إحنا بدنا إياها بشكل عشوائي، ولكن بشرط ما يكون أي روبوت في المناطق اللي عليها الرموز الموجودة. وهيك بنكون جهزنا اللعبة للعب وبنقدر نبلش في اللعبة. في بداية كل جولة راح نفتح توكن من التوكنات ونحطها في الوسط. في حال التوكن لها لون معين فهي معناه انه الروبوت في صاحب هذا اللون، يعني في الحالة اللون الأحمر، لازم يدخل على المنطقة الشبيهة بهذا الرمز اللي هي في هاي الحالة هاي المنطقة. طبعا اللاعبين راح يبلشوا بالتفكير في أقل عدد من الخطوات اللي ممكن يحتاجها الأحمر ليدخل على هاي المنطقة. كيف تتحرك هاي الروبوتات؟ عشان اللاعب يحرك أي روبوت أو الروبوتات لما بدها تتحرك راح أختار جهة للروبوت عشان يتحرك منها، والروبوت راح يضل متحرك في هذيك الجهة بشكل كامل كأنه بنزلق لحد ما يصطدم بحيط أو في عائق أو في روبوت تاني. فمثلا بهاي الحالة لو بدي أحرك الروبوت الأزرق لجهة اليمين راح يكون يمشي هيك لحتى يصطدم في هذا اللوح في هذا الحائط، وهاي تعتبر حركة واحدة لهذا الروبوت. بعدها لو بدي أحركه لجهة الأعلى راح يتحرك بهاي الحالة ليخبط في الحائط الموجود في الأعلى، وهي تعتبر كمان حركة. طبعا اللاعبين مسموح لهم يحركوا أي عدد معين من الروبوتات لحتى الروبوت الأحمر يدخل في هاي المنطقة، ولكن كل روبوت بتحرك في هاي الطريقة لازم تنعد عدد الحركات الموجودة لإله أو المحسوبة لإله. طبعا اللاعبين ما بيحركوا هاي الروبوتات، وإنما راح يفكر كل لاعب من خلال نظره ومن خلال تحليله يحاول يحسب عدد الحركات اللازمة ليدخل الروبوت الأحمر هون. بمجرد ما لاعب يلاقي عدد الحركات اللازمة ليدخل الروبوت الأحمر هون، لنفرض مثلا 9، فبهالحالة مباشرة أول لاعب راح يحكي الرقم، راح يقلب الساعة الرملية للجهة الأخرى. في هذا الوقت مسموح لأي لاعب من اللاعبين الثانيين يحاولوا يلاقوا أي عدد ممكن ليدخل الروبوت الأحمر هون، سواء عدد خطوات أقل من 9 أو 9 أو حتى أعلى من 9. واللاعب نفسه اللي حكى رقم 9 بإمكانه يحاول يلاقي عدد خطوات أقل من ال9 خطوات اللي لقاها ليدخل الأحمر هون. أي لاعب بلاقي عدد الخطوات اللازم ممكن يحكيها، وبس ينتهي الوقت راح يبلش اللاعبين يحاولوا يدخلوا الأحمر لهاي المنطقة، ولكن راح نبلش من اللاعب اللي حكى أقل عدد من الخطوات، سواء في البداية اللي هي 9 أو ممكن خلال الوقت في حال لاعب وجد عدد أقل. رح يبلش اللاعب الأقل يحرك الروبوتات مثل ما حكينا عشان نتأكد إنه رح يوصل الأحمر هون بعدد الخطوات اللي حكاها. في حال كان هذا اللاعب جاب إجابة صحيحة ودخل الروبوت الأحمر في هاي المنطقة بنفس عدد الخطوات اللي حكاها، هذا اللاعب راح يفوز بالتوكن هاي وراح يكون فايز في الجولة وراح ياخذ هاي التوكن ويحطها أمامه. بينما في حال هذا اللاعب ما عرف أو تلخبط أو ما زبط عدد خطواته يجيبها على هاي المنطقة، راح نروح للاعب اللي بعده
اللي حكى بعده سواء نفس عدد الخطوات أو في حال كان أكبر. يعني لنفرض إنه في لاعب حكى أنا بدخله ب9 خطوات وقلب التايمر، خلال هذا الوقت في لاعب تاني حكى كمان 9 وبعدها في لاعب حكى 12. رح نبلش بأول لاعب اللي قلب التايمر واللي حكى 9، هذا الحكي بعد ما يخلص الوقت. في حال جابها رح ياخذ التوكن، في حال لا رح نروح للاعب الثاني اللي حكى 9، لأنه ممكن 9 تكون هي الأصح وراح يجرب. في حال جابها رح ياخذ التوكن، في حال لا رح نروح للاعب الثالث اللي هو رقم 12. في حال كل اللاعبين أخطأوا وقتها رح نرد نعيد الجولة من أول. تيجي معنا خلال اللعب هذيك التوكن ممكن نرد نلعب فيها. طبعا كل روبوت زي ما انتم ملاحظين موجود في تحتيه زي ستاند او عباره عن قاعده له. هاي القاعده عشان لما اللاعبين يحاولوا يحركوا الروبوتات مثل ما بدهم، في حال اخطاوا ما وصلوا الروبوت لهدفه، فعشان اللاعبين اللي بعدهم يجربوا فاحنا رح نرجع كل روبوت لقاعدته، فبنكون عارفين من وين بلشوا الروبوتات. في هاي الحاله زي ما انتم شايفين الروبوت الاحمر بيحتاج ل3 خطوات لحتى يدخل المكان الاحمر هذا. طبعا هذا ممكن يكون اللي هو اقل عدد، وفي الحاله حاليا شو عندنا هاي خطوه وعندنا هيك هي خطوتين وهيك عندنا هاي 3 خطوات. هيك زي ما انتم شايفين 3 خطوات دخل اجى اللاعب الاحمر هون، فاللاعب اللي حيحكي 3 اول وراح يعملها بعد انتهاء الوقت راح ياخذ هاي التوكن له ويضعها امامه على اساس انه ربح هاي الجوله. بعد هيك اي روبوت يتحرك من مكانه راح ناخذ القاعدة تبعته ونحطها تحت القاعدة الجديدة، وهون رح يكون انطلاقه من الجولة القادمة. في حالات أخرى مثل هاي الحالة ممكن يحتاجوا اللاعبين يحركوا أكثر من روبوت عشان يوصلوا الروبوت لموقعه النهائي. فبهالحالة زي ما انتم شايفين الروبوت الأزرق لازم يوصل لهي المنطقة، وفي الحالة بيحتاج ل4 خطوات. بس بهالحالة رح أحتاج أحرك الروبوت الأحمر عشان الروبوت الأزرق يصطدم فيه. فبالحالة ممكن نعمل 1 2 3 و4. فالحالة زي ما شفنا 4 خطوات دخل الأزرق لمكانه، ولكن أنا حركت الأحمر عشان أعمل طريق مختصر له ويدخل بأقل عدد من خطوات. بعدها زي ما حكينا دائما اللاعب اللي جابها صح رح ياخذ التوكن له، وبعدها رح نحط الروبوتات على قواعدهم الجديدة عشان يبلشوا منها للجولة القادمة. في حال طلعت هاي التوكن عندنا، فهاي التوكن معناها انه ممكن ندخل اي روبوت من الروبوتات ال4 على المكان الملون هون. فأنا بدي أشوف أقل عدد من الخطوات لحتى يدخل أي واحد من الروبوتات ال4 على هذا المكان. في كمان حاطين في اللعبة روبوت أسود، بالعادة هذا مش إجباري يكون موجود في اللعبة، ولكن ممكن نحط هذا الروبوت إضافي لمساعدتنا على استخدامه عشان يصطدموا فيه الروبوتات الثانية للدخول في الأماكن ولزيادة المحاولات والخيارات الموجودة في اللعبة. هذا الروبوت في حال نضيفه للعبة فرح نبلش اللعبة نحطه في أي مكان عشوائي مثل بقية الروبوتات، ولكن هذا الروبوت ما له مكان معين يدخل فيه، ما له توكنز له. أما في حال طلعت التوكن الملونة فبالحالة بإمكاني هذا الروبوت أيضا هو من ضمن الخيارات اللي ممكن أستعملها عشان أجيبه على هاي المنطقة وأخذ التوكن في حال كنت أنا أقل عدد من الحركات. هل حبينا نستخدم البوردات اللي فيها هاي الإشارات الملونة. هاي البوابات عبارة عن بوابات ملونة ورح نلاقيها بألوان ال4 روبوتات الأساسية، الأحمر والأصفر والأخضر والأزرق. هاي البوابة معناها في حال أنا مشيت روبوت بنفس لون البوابة من خلالها فرح ينفذ هذا الروبوت ورح يمشي بشكل طبيعي. ففي حال أنا أمشي الروبوت الأصفر للأعلى فالحالة رح يمشي هيك خطوة واحدة ورح يستمر في المشي حتى لبعد البوابة لحتى يوصل لأول عائق ويوقف عنده. بينما في حال بدي امشي روبوت ثاني، ففي حال مثلا في الحاله بدي امشي الروبوت الاحمر للاعلى، فراح يمشي هذا الروبوت بس مش راح يدخل في البوابه، في المقابل راح يصطدم فيها وراح ينعكس للجهه الثانيه من البوابه. ففي الحاله راح يجي الروبوت الاحمر راح يضرب في البوابه وراح يروح للجهه المقابله لإلها لا يوصل لاول عائق يوقف. طبعا هاي تعتبر حركه واحده في هاي الطريقه، لا تعتبر حركتين لانه الروبوت راح يتحرك حركه واحده ولكن البوابه راح تدفشه للجهه الاخرى لا يوصل لاول عائق موجود، فهي تعتبر حركه. ففي حال مر من اي بوابه اي روبوت بنفس لونها راح يضل نافذ بشكل طبيعي، بينما اي روبوت ثاني بلون اخر راح يصطدم وراح يروح للجهه المقابله. فبالحاله اذا اجيت من هاي الجهه الروبوت راح يصطدم لهي الجهه، وفي حال اجى بهاي الجهه فراح يصطدم لهون فرح يوقف في نفس مكانها. تنتهي اللعبه بمجرد ما لاعب من اللاعبين يجمع مجموعه معينه من التوكنات حسب عدد اللاعبين. في حال كانوا لاعبين فمجرد ما لاعب يجمع 8 توكنات حيفوز في اللعبه مباشره. في حال كانوا 3 راح يكون 6 توكنات، وفي حال كانوا 4 راح يتطلب منه يجمع 5. في حال عدد اللاعبين اكبر من 4 لاعبين فرح نلعب بجميع التوكنات، وبس ننتهي من جميعهم راح يكون اللاعب اللي جمع اكبر عدد هو اللاعب الفائز. في حال تعادل اكثر من لاعب بيكون جميع اللاعبين المتعادلين هم الفائزين.
في حال نلعب بلاعب واحد يعني سولو جيم، في هاي الحالة اللاعب في كل جولة راح يفتح توكن من التوكنات الموجودة وراح يشغل مباشرة الساعة الرملية. لازم نحاول نلاقي عدد الخطوات اللازمة ليدخل هذا الروبوت في مكانه النهائي قبل ما ينتهي الوقت. في حال وجد العدد الصحيح وتأكد منه انه تمام وصحيح، وقتها راح ياخذ التوكن ويحطها قدامه على وجهها المفتوح. بينما في حال انتهى الوقت وما عرف يلاقي الحل، راح يحط التوكن قدامه ولكن على جهتها الخلفية. راح يستمر اللاعب لحتى ينتهي من جميع التوكنات الموجودة في اللعبة، وبعدها في نهاية اللعبة راح يعد عدد التوكنات اللي موجود وجهها لفوق وعدد التوكنات الموجودة لتحت. في حال كان عدد التوكنات اللي وجهها لفوق أكثر من اللي تحت، راح يفوز اللاعب في اللعبة، غير هيك راح يكون اللاعب خسر في اللعبة. وهذا كان شرحنا لليوم للعبة ريكوشيت روبوتس. إن شاء الله يكون عجبكم الشرح. في حال كان عندكم أي سؤال أو استفسار فإحنا بنكون سعيدين نشوفهم في الكومنتات ونجاوبكم عليهم، وانتظرونا في شروحات قادمة إن شاء الله.